على بلال. الضحية تاع اليوم معروفة انها حسناء البرلمان. وين راه بلال؟ قولوا راك شباب، ارواح برك. راني جاي، ما تقلقيش روحك. دخلوا، حنا نسيو ال maximum ديالنا، نبكيوها، نقلقوها، نمرضوها، هذه هي خدمتنا، الله غالب اشرار. قال لي راهو يسقم، قلت له شباب واش يسقم بلال؟ واش وراه يسقم؟ l'iPad هذاك. عندك شوشه طالعه شوية. 3 2 1. مشاهدينا الكرام، اهلا بكم. ضيفتنا اليوم هي ما يطلق عليها في البرلمان بحسناء البرلمان. عرفت في الايام الاخيرة او بالاحرى في السنوات الاخيرة صعود مباشر غير محدود. ضيفتنا اليوم هي السيدة اميره سليم، نائبه عن الجالية. اهلا بك اميره، خليني نقول لك اميره. اهلا بك. remarquيتي في التقديمه قلت يطلق عليها اسم حسناء البرلمان، لماذا؟ والله ما عنديش واش نقول، ما نعرفش يعني هذه التسمية. انا نفضل انه تكون عندي تسميه اخرى، اني خاصة بالنسبة للجاليه، لاني عرفت بهذا الشيء، يعني احسن من حسناء البرلمان. نائبات على البرلمان يقولوا اميره هي اللي كانت تمشي في الهضرة وتقول سميوني حسناء البرلمان، حتى معروفين النائبات اللي يقولوا هذا الشيء. لا، مستحيل، ابدا ابدا، عمري وما عمري يعني نقبل حتى شيء. أميرة دخلت بالعكس cool يعني وتقصر، أنا ما نفضل كانش إنه على ما بالها يكونش واش راه هذا يستنى يعني. فيها مع بلال. ما نعرفش. ما تهضرك، مش يهضرك. لا، سمعتها وكنت من الناس اللي يعني كنت كيفاش نقول لك يعني منزعجه. منزعجه من الشيء هذا، لاني نفضل لا ننزعج أكيد، لكن نفضل أنه يتم تقييمي ليس على الشكل الخارجي. طيب، نفضل هنا اعتراف اميره سليم انه تقييمها اليوم كنائبه في البرلمان هو على الشكل الخارجي ديالها. ماهوش على أكيد، وهذا الشيء ماهوش يعني هذا الشيء أنا ما نحبوش، لأنه التقييم يكون على العمل، على المجهودات اللي يبذلها النائب، وليس على المظهر الخارجي. تعرف نحبد فيك صراحتك اميره، لانك دوك قلتي، وهذا ماشي اي نائب يقولها ولا اي مسؤول، انه انت قيموك وطلعتي يعني البرلمان كذا على شكلك الخارجي ولا على العطاء ديالك ولا على واش عندك comme un bagage، فهمتي؟ من تعرف بحسناء البرلمان تعترف اليوم امامكم، وهذا يعني خصلة فيها. على حساب واش راه يبان أميرة ما فهمتناش مليح. قيمت لجمالها، هذه هي. نعم يا مشاهدينا الكرام، تبعوا معنا ال VTR تاعنا. هي النائب عن الجالية المماثلة للمنطقة الثالثة عن التجمع الوطني الديمقراطي، أميرة سليم، حسناء البرلمان كما تلقب. مسارها النضالي صفر، أول كشف راتب لها نائب برلماني. تساؤلات عدة تطرح حول دخولها قبة البرلمان بأقل من 99 صوتا فقط في انتخابات قطعتها الجالية الجزائرية بدول المغرب العربي والشرق الأوسط. أميرة سليم معروفة بقربها من دوائر صناعة القرار. هذه الحسناء تملك استثمارات ضخمة بتونس، شقق عقرت بدول الخليج، وما خفي أعظم. حسناء البرلمان في شجارة يومية مع زميلاتها بقبة البرلمان. من هي الأجمل؟ من هي الأكثر أناقة؟ مصاريفها اليومية تتجاوز 5000 دولار. لا لا، لازم نوضح شيء. لا لا، لا ما توضحيش. اسمح لي، لا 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 لا، ما قلتش طلعت البرلمان لاني حسناء، لا لا لا، لازم نوضح، ما قلتش هكا. قلت لك انا كنت نتمنى يتم تقييمي العمل البرلماني. انا طلعت اخي الكريم، نقول لك حاجة، انا في الانتخابات التشريعية 2012 التعب يعني اللي تعبته وال يعني كيفاش نقول لك، يعني يقولوا جابت 99 صوت، هذا ليس صحيح. كل ما قيل غير صحيح. Yes، لا اميره، انت اكدتي لنا قبل ما يبدا اول الاختيار. راتب ليس لي اول راتب، لا لا. اميره، اميره سليم قالت في استوديو الان، ماش في ال VTR، انه انا تقيموني على جمالي، ما قيمونيش على العطاء ديالي. ايه. وهذا واش قلنا احنا، واش زدنا عليه؟ صح انتوما قلنا باللي عفسنا دوك نقولوا كيما قلتوا قلتي. مسارها النضالي معليش. صفر. تبعي تبعي أميرة، دخلت تبعي. بالراتب، هذا كله غير صحيح. اميره سليم، هذا تصحيح ال VTR، اميره سليم ما طلعتش للبرلمان على جال جمالها، ولكن طلعت للبرلمان قيمت على جال جمالها. هذا هو التصحيح تاع الكلام. قيمت، نحكي من بعد ليس قبل. أميرة ليس فهمت واش راح يعني يقول منذ بلال لا، لا. وبدات تتقلق. لا لا، هنا نقول لك لا لا. الاستثمارات ديالك في تونس أميرة. ما عندي حتى استثمارات، وجيب لي دليل، اعطيني اربع دليل. فنادق في تونس، زوج في الحمامات الياسمين، واحدة في المرسى وواحدة في قرطاج. Ah bon، باسمي انا؟ آه. تاعي. هنا ما عندي حتى علاقه. عرفنا اميره، هنا لحقنا. C'est grave. معليش، هنا لحقنا البيت القصيد. ايه. قلتي باسمي. ايه. أنت على يعني بالك بلي مش تاعي. باسمك. كيفاش مش باسم باسمي؟ بنتك. باسم بنتي. عندك دليل؟ اعطيني دليل. دليل، عندنا دليل. هات الدليل. لا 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 لا. احنا دليل. هنا شنو؟ نقدر نقاضيك، اسمح لي، parce que راك تتهم فيا، هذه تهمه. واش تهمه؟ لا لا، اسمح لي، لماذا؟ علاش تعطيني اللي ما عنديش؟ ما عنديش، ما عنديش. كيفاش بنتك تقدر دير deux hôtels؟ كيفاش بنتي انا تقدر نعرفها دير؟ bien، بنتك صغيرة يعني. كيفاش عندها deux الله hôtels؟ يبارك، ربي اعطيني ما يحفظها لك. يثبت. عندها deux. اعطيني ما يثبت. لا لا، ما تتكلمش معايا بالكلام، اعطيني ما يثبت. نتحداك، نتحداك هنا على المباشر. القانون يمنع علينا انه نكشفوا. لا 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 لا. طفلة نتحداك. قاصر. لا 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 لا، تقول لي طفلة طفله صغيرة. قاصر ولا طفله هذه. صغيرة ما نقدرش نكشفوها. نتحداك يا اخي بلال، تقول لي تعطيني دليل واحد فقط اني عندي حاجة ليا ولا لبنتي في تونس. نتحداك، حتى في الجزائر. هذه تهمه كبيره، وش بيك؟ نشوفوا مع المستشار القانوني ديالنا. نستنى. اذا يمكن إنه مش اذا يمكن، كيفاش؟ اذا يمكن انت نشروا اليوم الوثائق تاع طفله صغيرة نشروا. لا. الله يخليك حمزه، شوف لي مع المستشار القانوني اذا كاين، اذا يسمح لنا القانون انه نشروا. لا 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 لا، انشر انشر. نتصلوا به ونشوف اذا نقدروا نشروا مليحة هذه، ملكتوني. نعم، دوك راهم يتصلوا بالمستشار القانوني اذا يمكننا ان نشروا الوثيقه، لانه طفله صغيره. لا لا. لأنه إحنا ما نجبد عندناش- اجبدوا الوثيقة ونحب نسخه. لا، اسمح لي، منين جبتوها النسخة هذه؟ منين جبتوها؟ لانه غير ما كاينش منها. نعم. احنا ما حبيناش، احتراما ليك واحتراما لا لا لا، بالعكس بالعكس، نحن هنا باش نهضروا خي على المباشر ونتكلموا جريء جدا. بالعكس يا اخي، انا نتحدى اي انسان خوفاً. يقول. لا، ما تقوليش خوفا، مانيش خايفه، مانيش خايفه، لا لا، ما أميرة حنينة، وغير جبد لها بلال على بنتها دمعة دارت في عينيها. انا عندي بنتي صح، بصح ما عندها حتى شي باسمها، ما عندها حتى شي باسمها، ونتحدى اي انسان يقول لي عندها اي حاجة باسمها بنتي. هناك عاجل يشار لي انه الرئاسة بوتفليقه يقرر حل البرلمان بغرفه عداله، فتح تحقيقات حول نواب دخلوا عالم الثراء الفاحش. المهم انا خطيب، المهم انا خطيب، المهم انا خطيب. لا، باش تكوني على علم، النائب العام كان يتابع المباشر على حساب واش راه يشير لي الان، لانه الامر خطير جدا انه نائب يمثل الجزائر في الجاليه، يمثل الجالية في الجزائر، وعدد من النواب يشار لي، مش غير اميره سليم، يغتنم الفرصة باش يكون ثروة على خليني نقولها على كتف الزواليه، على كتف شبابنا اللي راهو في الخارج، البكاء عليهم. ليس حالي وربي عالم. لا، ليس يا أميرة، حالي. اميره، كنا طرقنا les hôtels في تونس. ما عنديش. يشار لنا هناك خبر اخر: نائب حسن عريبي واميره السليم على راس القائمه. نائب حسن عريبي، على بالك علاش؟ إيه، ما نعرفش. إيه، معليش، انا ما قضية عندي حد. هي هو أنا مش قضيه، هو مش بالعكس. قضية فساد تاع مال. لا لا، هو الحمد لله. بالعكس. قضية سياسية كانت في التسعينات. اميره سليم، قضية فساد مالي، خرجتك الاخيرة ضد قطر. حسب ما يشار كذلك في الملف. الذي كان امامي منذ قليل يقال انه اردت الاستثمار في قطر ولكنهم قطعوا عليك طريق. الحمد لله انه مشى معايا حتى مراسل من قناة النهار TV. ما مراسل مش حيدخل معك الكواليس امير. ماشي الكواليس، كان مرافقني في كل وقت. نحن قعدنا 4 ايام. اي استثمار اخي، هذا الشيء عيب يعني. انا vraiment نتاسف للشيء هذا، يعني اللي راهي اتهامات جد خطيرة. اميره خليني لا لا نصبح انا معك، نصبح انا معك. لا بالعكس، لا لا هذا انا نعطي لك في المعلومات. لا لا علاش تكون، علاش تحب تتكلم؟ تكلم، انا اللي باش نتكلم. اسمح لي تقول لي ملفات، انا اليوم نطالب، ولأن اليوم امام الجالية الجزائرية تم يعني اعطاء صوره خاطئه على الصورة الخاطئة. هذه صوره اميره سليم. لا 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 خويا راك غلط. لا لا خويا راك غلط. لا لا خويا غلط، ونتحداك، نتحداك امام الكاميرا، نتحداك امام كل الجزائريين مع كل اسف، نتحداك ما تتكلمش معايا هكذاك. جيب لي الملفات. دايما النائب العام. ماشي نتحدى النائب العام تاعي، mais bien sûr القضاء النائب العام باش يلفق لي تهمه. ماهوش باش يلفق لك، باش يفتح قضية. يفتح قضية امامه. والله يفتح قضية، راني هنا ومستعده لكل شيء. انا نقول لك والله مستعدة، ونرجع للمنبر هذا وانت وحدك تطلب مني السماح. لا لا تطلب مني السماح لانكم اتهمتوني. طلعتي للبرلمان على مش على النضال قامت بها اميره سليم. نضلت معليش، نضلت اخي، نضلت. اميره سليم انت اعترفتي انك طلعتي بجامعة. نضلت. لا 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 لم اعترف، لم اعترف من فضلك. ثالثا لم اعترف. انت راح نخرج. لا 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 اميره سليم، اميره سليم، اميره سليم راكي على المباشر، لما تخرجي من القاعة اميره سليم. C'est pas honnête. والله غير تجي. والله ما تهضر معايا. تجيش تحكي معايا. اعطيني العاجل. لا اميره اعطيني العاجل. لا لا والله غير تجي. والله من والله غير تجي اميره. عيب عليك يا بي، والله غير عيب عليك بي، والله. علاه هكا ديروا لي؟ علاه علاه يا محمد، علاه. بك عمري. اخ والله خاطني الحال. اش درت؟ أنا قلت نخرج طول، نمشي طول المحكمة. يا خا واش درتو بيا؟ لا لا أنا نقول له محمد معايا، أنا درت الصفقات يا رب، الصفقات استثمرت. عليك ما جاوبتنيش قبيل. صحة رمضانكم، إن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. نقول كذلك صحة رمضانكم كل الجالية الجزائرية خاصة الموجودة بالمنطقة الثالثة، وصحة عليكم قناة النهار. زعما نحبكم بصح راكم حكمتوني. هنا نقدر نقاضيك، اسمح لي parce que راك تتهم فيا. أميرة أنت صح حسنة، بصح النهار لصقولك هاد البلا، وسمحي لنا على كل ما جا. عاجل.